على بالك كي تخرجي تخبي les puces في التقاشر، تخرجي مع صحابك يا الكلبه. انا غير ما تخربش فيا parce que نطرطق لها الرحمه تاعها. هي اللي جات مورايا كشاهدين، هي اللي دارتها بالعاني. انا درت نبوس الطفل الاولى، قالت له ما تبوسهاش، ياك وليد اختي تقول له ما تبوسهاش، علاه؟ est-ce que انا بينتو دنيت هكا ولا ما دنيتش؟ دنيت باش ما نبينش الطفل. هي جاية تمشي موراي، ايه صح كشاهدين، هي اللي شيطانه حبت دير لي المشاكل. كي شافتني استعقلت تقول لك لا لا زيزي كيف استعقلت، ضل يتبع فيها في les lives. عمك ما نعرفش les comptes تاعك والرجال اللي تتبعيهم. حقا وديني دايره capture على ال compte تاعك، بالك يا خرايبك كاع عندي، بالكي هي الغلطه. كشاهدين الحمد لله. نجيب لك راجلي نطردقوا راجلك يا ربك، وانت على بالك تعرفين نسوى. كي نقول لك نعطي له طريحه الكلاب نعطيها له. ماماك c'est bon خلاص. راني سكت فيه وش ماما. اليوم نهارك، اليوم نهارك، اليوم نهارك، اليوم الذبيحة تاعك، والله الذبيحة تاعك.